ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقوموا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا صلوات من ربهم ورحمة واولئك هم المهتدون. إن الصفا والبروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه أي شرف وَمَا ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم صدق الله العظيم